Salut, Toi Chamer à l'appareil. هذا الشافي لا ابراهيم المكوانسي، مكوانسي ماشي مكناسي، مكوانسي parce que انا كوانسيتك. فهمك غادي فهمك. السلام عليكم يا العرب. Bon, ça c'est une réponse à Brahim المكوانسي، مكوانسي كما قالها واحد يوتيوبر الله يحفظه، ابراهيم المكوانسي، parce que soit انا soit تشامير يجي coincé، كوانسيته مسكين la deuxième vidéo la troisième vidéo كوانسيته. شا باغي نقول لك يا بورورو، انا j'ai pas l'habitude de dire des gros mots في اليوتيوب. كما تعرفنا يعرفوني الناس و j'ai 125 vidéos في اليوتيوب. الناس تعرفني انا j'ai jamais dit les gros mots. ها ماشي كيف كنتايا زعما قلت soit تشامير هذاك حمار ومنا و je sais pas, parce que tu es loin d'être réaliste. Par contre, la loi elle-même تقول il faut qu'on soit bien réaliste avec ça. Alors نتايا je vois que tu es sous niveau. هذه وحده، هذه ديكوفريت هذه. الزوجة حكيت على قلت نتوما les Algériens، عرفتي نتوما الرجال les Kabyles. جاوبك كان Kabyle قال لك انا je suis Kabyle، زعما تشكر فينا تفلاطي فينا زعما، وراني نقول لك بلي je suis Kabyle و يسموه مسيو رحيل ولا مسيو رحيب ولا quelque chose pareil هكا. قال لك بلي je suis Kabyle et je suis nationaliste. Alors c'est pas la peine تدخل في صوالحنا تاع l'Algérie، ما تدخلش روحك في صوالحك الجزائر. هذه واحدة. الزوجة قلت دير فيديو على هادوك اللي هادوك اللي يديروا les commentaires يسبونا ويسبوا في بناتنا. هادوك اللي داروا les commentaires وسبوك، هادوك les Algériens علاه داروا ال commentaire؟ يفهم يا اخي، انا الحماني فاهم فيك انت سوبرمان تاع الماروك. علاه داروا commentaire؟ Parce que انت سبيت notre pays l'Algérie، سبيت 35 millions d'Algériens tout court. باه نفهمك غاية زعما. Parce que انت بالي بلي ما تفهمش, je sais pas, عندك un certain niveau بالك scolaire طايح شوية, باغي نفهموك زعما, نهودوك ال niveau تاعك ونحكو معاك. La troisième des choses, راني فهمتك في deux trois réponses قلتهم لك, فهمتك trois vidéos وقلت لك باللي انت الى عندك affaire مع un Algérien اللي طيح بنات le Maroc, enfin, tu dois adresser à ce pseudo هذا فلان بيطيح لك اللي كنطاو بنات ال Maroc, سبه هو سب كاع les Algériens. انا نحكي معاك بلغة المصوات, على بالك انا مانيش maçon, بصح راني نحكي معاك بلغة المصوات باه تفهم, parce que جاب لي ربي نتايا ب l'esprit تاع les gens de haut niveau culturel ما تفهمش, غادي نفهمك بلغة المصوات. هكا الا عندك un problème مع واحد تاع pseudo, adresser له هو, دير عليه فيديو وقال فلان تاع فيسبوك, هذه الا كانت تفهم ولا ما تفهم. La quatrième des choses, انت قلت زعما باللي les Algériens, قلت ما كانش, قلت les Marocains ما كانش في Oran. انا نقول لك بلي les Marocains كاين في Oran, كاين Oran les Marocains, تبغي ولا تكره. انا j'ai pas trouvé l'occasion, si je trouve un Marocain, je vais faire un interview avec lui. شحال هو البلاد ديالك هكا. Ça veut pas dire que je suis ici, ما نقدرش ندير un interview مع ال Marocain. انا نقول لك les Marocains كاين في وهران, و les Marocains يخدمو sculptage des plâtriers. فاهم؟ انت هادي مبغيتش تفهمها, فاهم؟ انا مانيش راح نقول لك انت حمار ولا في, parce que انا je suis, انا تربيت تربيه واحده اخرى كاع انت ما تعرفهاش, فهمت؟ انا تربيت تربيه واحده اخرى وعندي des principes, انا ما نقدرش نطيح لك هكا. انا كي نبغي نطيح لك نطيح لك في وجهك, قدامي نطيح لك, واش راك باغي دير دير, عبالي بلي نكمل معاك, فهمت؟ شو طيح لك في اليوتيوب كيما نتايا هادي ما جا رجلة باه نطيح في اليوتيوب, طيح les Algériens, طيح لي انا en personne, فهمت؟ كي تعود هدايا انا مقابلك وانت مقابلني طيح لي الا تقدر, الا تقدر, je pèse bien mes mots, الا تقدر. في اليوتيوب قاعدين كاع طيحون هضره هكا كيما قلت لك la dernière fois. انا تاني قادر نطيح نقول les Marocains لي mauvais ودي معاهم وانت كيف وكيف انت حمار وطيحتك ال gros mots, ديك الهضره كاع ندخلك الميكرو تاعك ندخله لك في ندخلها لك في ودنيك. لا لا انا جيت انا poli عليك, انا مين جبتي عليك. انا عندي 125 فيديو, راه شوف لا كان شوا كامل طيحت الفيديو, انا ما طيحش, انا وين هز قرعه بيرة في الفيديو, فاهم؟ بينكم بلي انا سكران ونغلط, هاي فهمت حبيبي؟ Alors انت راك fautif, انت tu es un clown du YouTube. ديك البارح اليوتيوب راك باغي تدخلها sport زعما star, انا فاهمك بلي انت والو, انت zéro. هذه هي. Et si on met respect pour les autres Marocains qui m'écoutent à ce moment, هاد بنادم راه باغي يدير. Ce qu'on appelle النميمة en arabe. ما هي التحريض من بين الجزائريين، les Algériens et les Marocains. انا فاهمك يا بنادم، les Algériens، les Marocains عايشين في الجزائر وعايشين في الحدود تاع مغنيه وتاع تلمسان من هيك الخاوة، عشان تبدل سلعة يتبدل فيها X مع بعضهم وخاوة، y a pas de problème. انت يا راك ما باليش راك باغي تولي ما باليش un stratège ولا quelque chose pareil. C'est-à-dire تحكي على صوالح كبر منك، اكبر منك، كيعرفوا les Algériens، وتحكي على الحدود حلوها ما حلوهاش. انا مش راح نقول لكم بلعوا الحدود تاع ما حقكمش انايا، انا نقول لكم هكا زعما، انا ما نقولكش هكا زعما. ربي يسهل عليهم الحكومه تاعنا والحكومه تاعكم يدبروا روسهم، ما كان يحلوها لا يدبروا روسهم. انا ندخلش روحي، لا ندخل روحي، انا ندخل روحي في بوليزاريو. انا نحكي معاك en tant que youtubeur، تعرف youtubeur؟ انا je suis youtubeur. كيما قال لك واحد youtubeur، قال لك انت في la vidéo هذيك تاع انا نطلب الملك ونطلب من ال premier ministre تغلقوا الحدود بين الجزائر وتغلق العلاقات وما ندري كيفاه. هذاك ال youtubeur هذا الشيء قال لك، قريت ال message تاعها، قال لك الملك و le premier ministre ماهوش youtubeur باه تحكي معاه هكا. يا اخي هكا هذيك اللي la première vidéo تاعك اللي ما دارش فيها les lunettes، les lunettes تاعك هذوك اللي بريو، ماذا بيا نشريو حاجة كيفهم، على بالك عجبوني دايرين الجال هكذا، عندي lunettes دايرين الجال، باغي نشريو حاجة كيفهم هكذا. هذه هي انت على قدك، احكي على قدك. إلا راك maçon ولا راك trapéziste ولا quelque chose pareil، احكي على قدك، فاهم؟ ماشي فاهم le premier ministre يحكم le roi تقول نغلقوا الحدود وهذا citoyen. اش بالنار صاحبي، مثل اش بالنار. Je sais que tu es un adolescent، ما على بالكش الصوالح هذه. انا راني كبير عليك وراني نفهمك، فاهم؟ نفهمك، فاهم صاحبي؟ ما كان لا تدخل في هذوك الصوالح، تحاول تحكي زعما في la politique. الناس حياتها كان في la politique، ما عرفتش manipuler la politique، فاهم؟ وانا je suis pas qu'un Algérien، moi je suis maghrébin، moi راني كاع je suis maghrébin. Moi في l'Europe شي يقولوا لنا c'est des Maghrébins، مش Algériens، c'est des Maghrébins، nous sommes des Maghrébins. انا اللي في ال Maroc قاسني، انا اللي la Tunisie قاسني، انا la Mauritanie قاسني، انا parce que nous sommes tous des Maghrébins. ولا بالنا يكون عندنا un seul régime dans tout le Maghreb، فاهم؟ انت تغطي الشمس بالغربال، باغي دير نميمة entre les Algériens، les Marocains. انا personnellement انا ما نسمعش بيك، انا ما غادي دير لي والو، انا j'ai bien construit ma vie، فاهم؟ كي على روحك. طيب صاحبي، هذا ما كان وتحكي كلام وهذيك انت في بالك ال youtubeurs راهم يقولوا زعما انت fort وانت سوبرمان وانت باتمان وانت سبيكترومان تاع المغرب. اش راه يقولوا هذا رخيص يحكي الكلام. هذا ما كان، هذا ما شبه يقول لك، هذا ما كان. تهلا في روحك معنا واسمع الموسيقى هذه. صح؟ ايوا تهلا في روحك يا المكوانسي، ابراهيم المكوانسي. Fois, ciao, Au revoir.